سمعني احلى صدى صوت هنا. احب احيي الناس الحلوه اللي هناك دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب يكون كله تمام. خلونا النهاردة نتعرف على انواع المايكات، والفيديو ده اهداء مخصوص لرفقاء الكفاح ورفقاء التعلم في دبلومة التعليق الصوتي والدوبلاج اللي كانت في طحالب اكاديمي. هنتكلم عن انواع المايكات وايه اللي مناسب ليها للفويس اوفر والتعليق الصوتي، وايه اللي مناسب اكتر لصناعة المحتوى. وخلينا ما نتأخرش ونخش باول مايك عزيز عليا جدا، وهو البويا الام 1. المايك ده مايك سلك طويل 5 متر، بيتوصل بالكمبيوتر وممكن يتوصل كمان بالكاميرا، بس هو كان اساسي عشان بيتوصل بالكاميرا. وهو بيشتغل ب3.5 اللي هو القديم شويه. تعالوا الاول نجربه ونشوف صوته عامل ازاي. ده كده صوتي جاي من المايك الصغنن الخالص ده. المايك ده صوته تحفه، ويمكن انا صورت بيه فيديوهات كتير على يوتيوب. اول كام فيديو صورتهم بيه الصوت بتاعه تحفه وواضح، وكمان لو عايز تخبيه كمان وسط الهدوم او تقربه، لا الصوت برضو بيطلع واضح وبيطلع جميل جدا. يمكن على الاوديشن طالع بس الصوت حاد شويه، انا متخيل طبعا ينفع بقى في صناعه المحتوى ولا الدوبلاج والفويس اوفر. حلو جدا في صناعه المحتوى، لو انت بتقدم محتوى على يوتيوب لكن الصوت مش هو المنتج الاساسي بتاعك، بتعمل مثلا مراجعه لحاجات، بتقدم معلومات عامه، ده هيبقى تحفه جدا. يمكن بس بيشتغل دلوقتي على الكاميرات اكتر، كاميرات كمان يمكن موديلز القديمه شويه، لكن مش هيقدر يتوصل بالموبايل. لكن لو انت عايز تستخدمه في التعليق الصوتي والدوبلاج يمكن مش هيطلع الخامه الصوتيه بتاعتك قوي، مش ده المستوى اللي انت عايز توصل له. ممكن تحتاج شغل كتير بعد كده، او تعمل مثلا تعديل للصوت بحاجات من الحاجات الاي اي زي اوفونيك، لكن هو لوحده مش هيديك النتيجه اللي انت عايزها. ده اول مايك. تاني مايك معانا النهارده هو اسمه بي ام 900 او بي ام 800، في منه اشكال كتير. ده بقى مايك كوندنسر. يعني ايه مايك كوندنسر؟ المفروض ده مايك مخصص ان هو ياخد طبقه كبيره من الصوت، وتقدر بعد كده حتى في التعديل اللي بعد التسجيل بيبقى تحفه جدا وبيبقى جميل جدا. وطريقه توصيله مختلفه، بيتوصل بكابل اسمه اكس ال ار. مش عايزين نخش في تفاصيل التقنيه دي قوي، بس المايك ده فيه مشكله ان هو فيه زنه. بصوا ماشي. بيزن بس مش عارف حله ايه الصراحه. في ميزه كمان من ميزه صدى الصوت، ممكن بصوا سمعني احلى صدى صوت هنا. احب احيي الناس الحلوه اللي هناك دي. س س ايوه الله. والمايك ده كان منتشر لفتره طويله للناس اللي عايزه تبدا بسعر مش غالي. دلوقتي اصلا سعره عامل اعتقد 800 جنيه او 900 جنيه. الصوت بتاعه بيبقى حلو جدا، خصوصا مع سنه صدى الصوت اللي ممكن تضيفها، فالصوت بيبقى شغال بشكل كويس. بس عموما المايك ده محتاج حاجه اسمها فانتوم باور، جهاز تاني خارجي عشان خاطر يقدر يطلع الصوت بكواليتي احسن من كده. انا ما حبيتوش وما كملتش بيه وما سجلتش بيه اصلا حاجه. هو الصراحه ميزته ان كان جاي معاه اكسسوارات كتير جدا، استخدمت الاكسسوارات دي مع بقيه الميكروفونات بتاعتي، لكن هو شخصيا بسبب الزنه اللي موجوده فيه ده ما كنتش بستخدمه. وده كان تاني مايك. في تالت مايك قررت اخش بقى سكه المايكات الاحترافيه واستغل بقى امكانيات صوتي، وجبت مايك كوندنسر الكواد كاست اس. المايك ده عزيز على قلبي جدا جدا جدا. هو امكانياته عاليه جدا. هو مبدئيا هو اسمه كواد كاست. فكره الكواد كاست ان هو بيقدر يسجل من الاربع نواحي. انا ممكن دلوقتي اخليه يسجل، انا دلوقتي مخليه يسجل بس من قدام، يسجل بس صوتي، بس ممكن يسجل ستيريو من اليمين ومن الشمال، ممكن يسجل من الاربع نواحي. مثلا لو احنا مثلا 4 قاعدين او 3 في ترابيزه، هنحطه في النص هيقدر يسجل الصوت. بس هو في حاجه ممكن تعتبر مشكله، انه حساس جدا للصوت. بصوا كده، انا ماسكه شويه تسمعوا كل حاجة حواليا. لو انت هتسجل مثلا حاجة فويس اوفر او دوبلاج، محتاج انك تعمل معالجة كتيرة جدا، ففي الاخر جزء كبير من طبقات صوتك هتكون مش واضحة. لكن لو انت عندك مكان مجهز، عندك مثلا زي مكان بس مقفول شوية، اوضة مثلا مجهزة بس بالاكوستيك فوم زي اللي ورايا ده، ساعتها هيكون ممتاز. انا بس الاكوستيك فوم اللي ورايا ده واخد بس الحيطة والجنب، لكن بقية المكان مفهوش، فهو للأسف بياخد الصدى وبياخد كمان الدوشة اللي حواليا، بحتاج ان انا اشتغل كتير على الصوت عشان يطلع كويس. بس الميزه فيه انه بيسجل بدقه عاليه اكتر من المايكات اللي قبل كده، فالتعديل ما بيضيعش تفاصيل الصوت قوي. حلو جدا في الفويس اوفر والدوبلاج. تعالوا نسجل كده حاجه فويس اوفر ومش هنعمل تعديل خالص، هنجرب بس الصوت عامل ازاي. نسجل مثلا كعبول. ماشي. كابول أيها القلب الكسول، ماذا تفعل هنا طوال الصباح؟ كنت أبحث عن مشاكس، هذا القط الشقي لقد أخذ طعام فطوري.
كعبول أيها الكلب الغبي، لقد أخذت طعام الفطور وأكلته. ما اعرفش، ممكن في الاناشيد لو حد عايز يستخدم بقى الحان في صوته او كده. ايا من يدعي الفهم الى كم يا اخ الوهم، تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم، أما بان لك العيب أما أنذرك الشيب. يعني بحس ان هو بيجيب جزء كبير من طبقات الصوت. انا مش هعدل في الصوت خالص، يعني انا في العادي بشيل الدوشه او بعمل تعديل، بس انا مش هعدل عشان نسمع بس الصوت نفسه طالع ازاي. الميكروفون ده فيه مخرج 3.5، فانت ممكن توصل بيه سماعات اللي هي بتوصل في المدخل اللي هنا، اوريكم الصوره بتاعته، وتبدا تسمع صوتك وانت بتسجل، فتعرف انت يعني الصوت بالنسبه لك عامل ازاي. يعني فانا سامع صوتي وانا بسجل، فدي ميزه مهمه قوي، عشان لو عايز تعرف انت صوتك طالع ازاي وقادر تنتقد نفسك، سامع صوت دوشه، سامع الصوت فيه حاجه. فالمايك ده انا بحبه جدا، بس محتاج مكان مجهز. في حاجه انا عامل زي صندوق كده هوريه لكم. الصندوق ده عباره عن صندوق كرتون عادي خالص، وحاطط من جوه طبقات فوم، الفوم الاكوستيك زي اللي ورايا الجميل ده، ومتقفل، وبعد كده ملفوف بقماش تقيل زي بطانيه او حاجه، وبحط الميكروفون جوه وببدا اسجل. بيطلع الصوت، يعني الدوشه بتتشال بشكل رهيب، غير ان هو كمان بيبدا يعني يحسن من شكل الصوت. ونيجي بقى دلوقتي برضه للمايك من المايكات اللي انا بحبها جدا في المجموعه بتاعتي. شفتوه ولا لسه؟ ايوه، هو الكائن الصغير ده، اللارك ام 2. هو اصلا بيجي في علبه صغيره زي دي، ده شكله، شكل العلبه اهي. بيكون فيه اتنين، يعني مايك زي اللي انا لابسه ده، وفي مايك تاني برضو، وكمان معاه جزء لو انا عايز اوصله بالكاميرا، ومعاه كمان بيبقى معاه زي باوتش كده بالشكل ده، بيكون بقى فيها بقيه الاكسسوارز. يعني مثلا عندنا القطه الميته، الديد كات دي يا جماعه. الديد كات دي فكرتها لو انت بتصور في مكان فيه هواء، بيبدا بتغطي المايك وبتحط المايك اكشلي جواها يعني، وهي بتشيل بقى ايه يعني الهواء اللي حواليك، وبتخلي الصوت كمان احسن. وزي ما انتم شايفين كده هو منور اخضر اخضر كده، يبقى هو بيشيل، بيسموها الباك جراوند نويز او الدوشه اللي حواليا. تعالوا كده نطفيه ونشوف الفرق. هسكت، هطفي دلوقتي النويز كانسلنج. انا كده طفيت كده نور ازرق، فانا كده طفيت النويز كانسلنج. هتسمعوا بقى صوت المروحه اللي شغاله هناك دي، ولو حد بيتكلم هنسمعه. المايك اللي معايا ده النسخه الكومبو، وميزه النسخه الكومبو انك تقدر توصلها مثلا باي موبايل اندرويد عن طريق تايب سي، او توصلها باللابتوب، او توصلها بكاميرا، او توصلها حتى بايفون على اللايتنينج. المايك ده من احسن المايكات لصناعه المحتوى. ينفع في الفويس اوفر، مش احسن حاجه، لان هو بيعمل معالجه للصوت، يعني الصوت اللي طالع منه مش صوت ترو. وفكره اصلا ان هو مايك وايرلس كده كده بيأثر على الصوت، لكن كمان ان انت تستخدم ميزه النويز كانسلنج فيه، حاسس ان هو مش هيبقى افضل حاجه ممكنه. بس تعالوا نجربه، نجيبه كده عشان الصوت. ما تمسكوش المايك ده، ما ينفعش نمسكه بايدينا، لان مكان مسكه الايد هيأثر على الصوت، فبنحطه على كبشه، على اي حاجه. هو مغناطيسي فلطيف يعني. نص هرقل مثلا: خبرني يا تيودور، كيف استطاعت هذه السرية من العرب أن تصلوا إلى مرج الديباج؟ يا سيد القيصر، إن خيولهم كانت تجري بهم في سرعة مذهلة. يعني انتوا تحكموا بقى الصوت مناسب ولا لا. سعر المايك ده دلوقتي هو نزل، لانه نزل بعديه كذا موديل، ده اسمه لارك ام 2. سعره عامل دلوقتي في حدود 4500 او 5000 جنيه تقريبا. في صناعه المحتوى واليوتيوب هو وهمي. في البلوجينج او الفلوجينج، او لو انت عايز تصور وانت ماشي او انت بتعمل حاجه، مايك صغير جدا بيتشحن، بيقعد لفتره طويله، توصله بموبايل، توصله بكاميرا، توصله بلابتوب. وهمي، من احسن المايكات في صناعه المحتوى، لكن مش في الدوبلاج والتعليق الصوتي. سادس مايك معانا النهارده هو الفايفاين كي 682. طب انا ليه مقرب كده؟ مقرب لان المايك ده نوعه دايناميك، يعني انا لو بعدت او سجلت كده الصوت مش هيبقى واضح. كل ما ابعد، لو بعدت عنه الصوت مش هيبقى واضح برضو. ده في ميزه وفي عيب. الميزه طبعا ان انت لو بتسجل في مكان غير مجهز، يعني أنا دلوقتي بسجل في مكان دوشه والاولاد بيلعبوا والمروحه شغاله، بس التركيز اكتر على صوتي، ده ميزه المايك الديناميك. لكن لو احنا اتنين مثلا، لا للاسف مش هيقدر يجيب الصوتين زي الكوادكاست. المايك ده بحسه بيجيب تفاصيل صوت كويسه، يعني ممكن تستخدمه جدا في التعليق الصوتي والدوبلاج، لكن بالشكل ده عشان اقرب واسجل منه في مثلا حاجه لليوتيوب مش الطف حاجه. لازم اجيب الدراع اسمه بوم ارم
من اللي هو بيقرب ده، وهفضل برضو مش هيبقى عندي حرية حركة قوي، لان لازم افضل قريب منه بمسافة ما تعديش ال10 سنتي، والا الصوت مش هيبقى واضح. المايك ده فيه ميزة برضو حلوة جدا، ان انا ممكن اسمع صوتي وانا بتكلم. يعني انا كده سامع صوتي وانا بتكلم اهو. اهلا بيكم. تعالوا نجرب برضو بيه نص من النصوص. ممكن اجرب النص بتاعي بقى اللي انا عملته. في تلك الليلة كان السكون اثقل من الهواء، والقمر يتدلى فوق وجه البحر كمرآة نسيت من ينظر فيها. يعني أنا شايف إن الصوت اللي أنا سامعه كويس، مش صوتي أنا، يعني مستوى الصوت اللي طالع مقبول بنسبة كبيرة، فهو حلو جدا في التعليق الصوتي والدوبلاج، خصوصا لو أنت عندك غرفة غير مجهزة. أنا المايك ده دلوقتي بالنسبة لي في الظروف الحالية هو الميكروفون المفضل عندي. مثل الميكروفون ده ان هو بيتوصل بيو اس بي، يعني على طول من يو اس بي على الموبايل او على الكمبيوتر تقدر تسجل بيه على طول. هو على فكره برضو والكوادكاست اللي كان فيه الوان ده لطيفه، هما الاثنين بيتوصلوا باليو اس بي. الميكروفونات النهارده اغلبها تقدر توصلها بالموبايل او توصلها باللابتوب او الكمبيوتر وتسجل منها براحتك. هشيله بقى عشان رقبتي وجعتني وانا موطي عليه كده، بس يعني هاتوه لطيف. سعر الميكروفون ده دلوقتي عامل في حدود 3700 جنيه، فهو يستاهل سعره. ومن ضمن المايكات اللي انا اشتريتها كان ماركة كودكس، كان وايرلس، وقلت بقى يعني ايه اخش يعني نعمل بقى شغل عالي شويه، وكان لسه الارك ام 2 ما نزلش. ده شكل المايك، بيجي في علبه لطيفه، بتيجي تفتح بتلاقي المايك وبيبقى فيه ترانسميتر هنا، بس انا موصله دلوقتي عشان بسجل منه، او برضو اهو انا لابسه هنا، وبيكون معاه يعني شويه اكسسوارات. تعالوا نجربه كده. الفكره ممكن توصله برضو على اللابتوب او على الموبايل، وبيجي معاه سفنج، يعني كأنك يعني ديد كات، فكرة القطة الميتة اللي بتمنع الحروف زي البه به والهوا والكلام ده كله. مش هقدر اقول لكم ان هو احسن مايك، بطاريته مش احسن حاجه، الكواليتي مش احسن حاجه، بس هو ينفعك اكتر لو انت بتقدم محتوى بس، لكن ما اعتقدش انه مناسب للتعليق الصوتي والدوبلاج. لكن لو بتقدم محتوى عن اي حاجه والصوت مش هو المنتج الاساسي اللي انت بتسوق له، يعني انت مثلا ما بتمثلش بيه لكن انت بتتكلم في مواضيع عاديه، ده ممكن يؤدي الغرض باحد الاشكال، مع طبعا معالجه يعني كتير شويه على الاوديشن عشان تطلع يعني بكواليتي صوت كويسه. يعني انا شايف ان هو مش مناسب قوي لصناعه الدوبلاج والمحتوى، بس تقدر تستخدمه لو انت يعني مزنوق محتاج تسجل انت وحد كمان، والصوت مش هو المحتوى الاساسي بتاعك اللي انت بتقدمه، لكن يعني يؤدي الغرض. وده كان المايكل جودكس الوايرلس. لو عجبك فيديو النهارده اعمل لايك وسبسكرايب وشغل الجرس الجميل ده عشان لما انزل فيديو ان شاء الله يجيلك اشعار. وعايزك تبعت الفيديو ده لكل اصحابك او كل متدربين طحالب اكاديمي اللي انت تعرفهم. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. سلام.